ازول السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحه لاباس؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا في احسن الاحوال وفي صحه جيده. مرحبا بكم معايا فيديو جديد، روتين جديد ان شاء الله غنشارك معكم. الفطور ديالي وشنو تشهيت اليوم. شنو عشقت ندير اليوم؟ تشهيت طاجين ديال الحوت كواري وقلت اراك نديرو ونشاركو معكم. نشارك معكم الفطور البسيط ديالي. كنتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو، تكونوا يكون الفيديو ماشي تكونوا يكون الفيديو خفيف ظريف على قلوبكم. المهم كيف شفتوا معايا، اول حاجه درتها البنات قطعت خيزو المهم على دواور. راكم عارفين كيفاش كنديروا لي الا كنا نديروا الحوت طاجين ديال الحوت الكواري ديال السردين. المهم خليت خيزو كيتشحر، غادي ندير تقريبا شويه ديال الماء، ديك نص كاس ديال الماء، وخليته حتى يتشحر مزيان بيد ما نصاوب لاصوص ديال المطيشه ونطحن الحوت ونقاد داكشي كامل اللي غنحتاجو. عاد غادي نديرهم على داك الجزر خيزو. المهم درت مطيشه انا ديجا كنحتفظ بها، راني شاركت معكم الطريقه ديال الاحتفاظ اللي كندير انا، كتجي زوينه في المذاق ديالها، كتجي رائعه. المهم درت قطعت القزبر والمعدنوس، شويه من القزبر شويه ديال المعدنوس، 3 د الفصوص ديال الثومه، ضروري الثومه للحوت، ودرت 3 د الفصوص كبار. عندي هنايا البصله، 2 بصيلات صغار، ما داكشي علاش درت 2، كانت كبيره غادي ندير غير وحده، نكتفي غير بوحده. المهم راه بالنسبه للثومه والبصله هما اللي كيعطيو الصراحه الخطوريه وكيعطيو مذاق زوين، كيتواتاو مع الحوت. المهم درت بصيله، مطيشه، قزبر ومعدنوس، الثومه، درت زيت العود البنات. انا زيت العود هي باش تنصب كدا الطاجين ولا الحشوات. درت شويه ديال التحميره، شويه ديال الكمون، سكنجبير، وغادي ندير شويه ديال الخرقوم زعفران صافي، شويه ديال الخرقوم البلدي صافي البنات، وشويه ديال المليحه رديتها فوق العافيه كدا، درتها على هاد الصغيره هذه. غادي نردها من بعد منين نبغي نصاوب الكرات. المهم انايا راه كندير واحد الطريقه اللي كتكون هكذا زويونه وكتعطي واحد المذاق للحوت، كتكون فيها ديك لاصوص، كتكون البنه ديال ديك لاصوص رائعه في الحوت. المهم غتشوفوا الطريقه، غنخليو باش ما نحرقوش المراحل حتى تشوفوها من بعد ما غادي نقطع هاد البطاطا هادي ونطحن الحوت اللي عندي. بالنسبه للحوت راه مقاد، صوبته خالتي قبل وحطاتوه كذا باش يتقطر، لان الا كنت غادي نطحنو خاص ما تكونش فيه داك الماء باش ما يجيش هكذا مغيس. ما يجيش فيه داك الماء، يجي ناشف الحوت صافي. المهم لاصوصيه نقصت عليها وخليتها كتشحر كطيب حتى طيب داك لاصوص، وجيت باش نطحن الحوت بيد ما ان شاء الله طيب ديك لاصوص اللي درتها وديك البطاطا وخيزو درت لهم الماء حيت الحوت دغيا كيطيب. الحوت دغيا هو راه ما كيستغرقش بزاف ديال الوقت. المهم درت خيزو لان خيزو راه كيبغي يطيب مزيان، كيستغرق الوقت باش انه يطيب. المهم البنات كيف قلت لكم الحوت ديجا صاوبته، ماشي انا ولي على الكذوب، صاوبته عكوزتي خالتي، وانا نصبت الطاجين. عمل مشترك. المهم البنات، غادي نطحن هاد الحوت هذا اللي عندي كامل، وغادي ان شاء الله ندوز باش نديرو في الطاجين. حيت ديريكت ما كنطحنو كندير شويه ديال الثوم وشويه ديال الكمون، تحميره، وشويه ديال الملح، المهم كنديرو شويه ديال التوابل باش هكذا ما يجيش داك الحوت. كنعصر فيه شويه ديال الحامض ما يجيش باسل، تجي فيه ديك الدغميره، تجي فيه ديك التوابل. واخا اصلا غادي نديرو الاول في لاصوص المطيشه، عاد غادي نردو للطاجين. المهم عاد شوفوا الطريقه زوينه والله، كيجي بها الحوت لذيذ والله العظيم. واخا هي فيها شويه الخدمه ولكن ماشي شي خدمه نيت، ولكن النتيجه كتكون مبهنه. تكون زوينه. المهم انا غنشارك معكم الطريقه اللي كنديرها. غادي نرد ديك لاصوص، انتما كيف تشوفوا عرفتي ديك لاصوص اختارت، غندير لها شويه ديال الماء باش هكذا نتحكم فيها
تنشوفها حيت رديتها بدات كطيب حتى اختارت. والله الا هاد لاصوص جات زوينه زوينه لذيذه. المهم نتوما كيف قلت لكم كنكور ونعطي العور كنكور دوك الكواريط السردين وكنديرهم في ديك لاصوص طماطيشه. المهم انا شاعله عليهم البوطه بطبيعه الحال ضروري صافي، وكنبقى نحيدهم ونردهم للطاجين باش يشدوا ريوسهم وندخل معاهم ديك التتبيله. عاود ما ندير لاصوص في الطاجين حيت غادي تحرق ديك المطيشه، غادي تحرق كامله وغادي يجي الطاجين فيه ديك الحروقيه. اللهم ندير لهم بحال هكا وندير لهم شويه د لاصوص من الفوق. المهم كنستمر في هذه الطريقه كامل على الحوت اللي عندي اللي طحنته، وكيجي هكذا الطاجين كيجي زويون. المنظر ديالو كيجي داك الحوت مستف ومفرق، ما كيجيش شي حاجه. حيت الا كنتي درتي لاصوص دماطيشه في الطاجين وبقيتي كتحطي الحوت كيجي شي راكب على شي. من الاحسن هكذا ديروهم هكذا في لاصوص وضربهم هكذا شويه ضربهم داك الصهد ديال العافيه الطياب، وديك الساعه بقاو تهزوهم وتحطوهم في الطاجين كذا كيجيو زويونين. وكل كره ممكن تكون مفرقه على اختها. فرقناهم شتنا ليهم الشمل. صافي غادي نستمر في هذه الطريقه كامله. نتوما كيف تشوفوا راه كتكون التتبيله داخله مع داك الحوت، كتكون كيكون الحوت ضاربه ديك العافيه وداخله معاه ديك لاصوص. ولاصوص من طبيعه الحال راه شفتوها كي دايره، جات خاتره وديجا دايره ليها دايره التوابل، والحوت دايره ليه الحامض والثومه. يعني طاجين معتبر من داك الشرفين. كيف شفتوا استفت الكواري ديالي كاملهم على استفتهم فوق من خضره، ودرت لهم شويه ديال المطشه من الفوق. صافي غادي ندير واحد الفلفله حاره وداك الحامض والزيتون. هانتوما من بعد ما طاب الطاجين دابا ان شاء الله غادي ندوز نشارك معكم واحد البسيبيسات في المقله ديال الطفال. كيجيو لذاذ بزاف بزاف بزاف، والله الا زويونين في المذاق ديالهم وساهلين. بسبوسه ساهله كيف تحضروها، كيف شاركت معكم في الفيديو السابق راني شاركت معكم بسبوسه نفس الطريقه، غير بدلت عوض من الحليب درت الليمون. المهم كيف شفتوا درت 2 بيضات، القشور ديال الحامض، سكر ديال سنيده، سكر ديال سكر ديال سنيده، كاس ديال السكر كاس ديال الزيت، وواحد الساشي د الفاني. طربتهم مزيان، ضفت لهم كاس ديال الليمون، كاس ديال العنبه د الليمون، وغادي نطربهم مزيان مزيان مزيان. ومن بعد ان شاء الله غادي نضيف لهم زلافه ديال السميده، زلافه تقريبا اللي درت. صافي وندير لهم 2 خمارات حمرين، وديك الساعه غادي ندوز نطيبهم. غاديش نخلي حتى تشرب ليا ديك السميده، غادي ندوز ديريكت باش نطيبهم. كنطيبهم في الطيفال كيجيو لذاذ بزاف، كيجيو بحال البانكيك، ولكن في المذاق كيكون مختلف شويه. مش بزاف، ماشي غير شويه، كيكون مختلف. كيجي في المذاق ديالو زوين، كتجي فيه ديك النكهه ديال الحامض مع الليمون مع السميده مع الفاني مع مخلط وكيعطي واحد المذاق اللي هو رائع بزاف. المهم كيف شفتوا طربت السميده، ضفت ليها زلافه ديال السميده، درت نص كاس ديال ماشي نص كاس، المهم درت شويه تقريبا 2 معالق ديال الدقيق الفورس باش هكذا تجمع لينا ملي نكون كنطيبها في الطيفال دغيا تجمع. واخا هي اصلا غتجمع سواء بالطحين ولا بالسميده، المهم الطريقه بحال البغرير. صافي هانتوما كيف تشوفوا الشكل ديالو كيف يجي شويه هكذا، ما يجيش معجن، تجي الخليط ما يجيش كثيره ليه السميده باش هكذا يسهل يعني يجي سائل بحال السائل بحال البغرير، يجي الشكل ديالو بحال ديال البغرير. صافي هنايا كيف تشوفوا درت 2 مغرفات ديال البسبوسات ديال البسبوسه من سائل البسبوسه. المهم وخليتها نقصت عليها العافيه، نقصتها مزيان باش ما تحرقش. صافي وغادي نقلبها. هانتوما كيف تجي ملي كنقلبها كتجي زوينه البنات، كيف قلت لكم تجي بحال البانكيك، وفي المذاق ديالها كتجي زوينه بزاف.
وكتسهل علينا ملي كنجيو نقلبوها، ما كنتعذبوش فيها دغيا. كتقلبوها، ما كتفرتت ما كتحل ما والو، كتسهل باش انكم تقلبوها. كتخليوها غير حتى تجمع مزيان، خليوها حتى تجمع من التحت، عاد ديك الساعه تقلبوها. هانتوما شفتوا كتسهل دغيا غادي تقلبوها، ما غاديش تعذبوا فيها. غير حاولوا تقادوها هكذا من الجوانب باش ما تجيكمش شويه عوجه، حيت اصلا كتكون ساهله باش انكم تقادوها. صافي هانتوما كيف تجي في الطياب ديالها، حيت نقصت عليها البوطه، وكتجي زوينه في المذاق ديالها، كتجي هكذا اسفنجيه من الداخل، كتجي رطيبه من الداخل. غير جربوها، ماشي دائما نديروهم في الفران، نحاولوا هكذا مره نوجدوهم بهذا الشكل هذا، كيجيو زويونين في المذاق ديالهم، وحتى في الشكل ديالهم راه كيجيو زوينين. نوجدوهم هكذا للكوتي ولا لوليداتنا، نوجدوهم للضياف ديالنا الا جاو عندنا دغيا كتوجدوهم في اقل وقت، ما كيستغرقوش بزاف ديال الوقت لانكم كتبعوهم نيت وطيبوهم. صافي البنات، هنايا شاركت معكم هذه، زربت عليها شويه لاني كنت حابسه الكاميرا ونسيت كاع ما طلقتش الكاميرا الوقت اللي كنت غادي نقلبها. هانتوما البنات كيف شفتوا هنايا قصتها بدات كتنفخ شويه، غير ماشي بزاف، غير شويه كبدات تنفخ هكذا كاملهم، وقع لهم هكذا. وهذه بالضبط ضغطت عليها باش نشاركها معكم وتشوفوها كيفاش كتكون. ملي كتكون تقلبوها كتبدا تنفخ شويه، كتطلع شويه، كيجي بحال الكيك. الا كان هانتوما انا راه بديت كنضغط عليها باش تشوفوها، باش نوضحها لكم في الفيديو. صافي البنات، من بعد ما غنطيبهم كاملين، انا دزت البنات باش ندير هكذا البيتزا. هاد البيتزا البنات وجدتهم في رمضان، وباقيين عندي تبارك الله ما شاء الله، باقي عندي الخير في الفريكو. مازال عندي داكشي باش دوزت رمضان، مازال كاين عندي الملوي والمسمن، مازال كاينين عندي. وهاد البيتزات هادو اللي تكال هو السيجار، لان كنستعملهم بزاف حيت ديال الحوت كيعجبوهم، داكشي علاش تكالوا. والبيتزات مره كنديرهم ماشي بزاف. المهم هذه لاصوص اللي طيبت فيها الحوت كواري بقات ليا، وقلت نديرها للبيتزات. من الاحسن ما نصاوب واحده اخرى، من الاحسن ندير هذه نيت، لا لي الضياع والو ما يضيع. صافي البنات، دهنت طاوه ودرت البيتزات، درت عليهم مطيشه. هنايا عندي الحوت، بالنسبه للحوت النوعيه اللي بغيتو ديروا، لا بغيتو ديروا الكفته ولا. المهم شوفوا نتوما شنو بغيتو، انا شاركت معكم فقط غير الفطور ديالي. ماشي بالضروره انكم ديروا داكشي اللي درتو انايا، تقدروا ديروا اي حاجه، الطريقه باش توجدوا نتوما البيتزا ديالكم، الطريقه اللي كديروا والاهم اللي بغيت نشارك معكم في هذا الفيديو هو دوك البسبوسات هما اللي بغيت نشارك معكم في الصراحه. اما بالنسبه للبيتزا راني شاركتها معكم ديجا، شاركت معكم العماره اللي كندير البيتزا، وشاركت معكم العجينه ديال البيتزا، انا نخليها لكم في صندوق الوصف. العجينه اللي كندير البيتزا وكنحتفظ بهم كيجيو زويونين ملي كيطيبوا، كيجيو رطيبين ما كيوقع عليهم والو. صافي هنا البنات درت شويه ديال البصله مع الفلفله، ودرتها غير البعض الاخرين ما درتش لهم لان ما كيبغيوش الخضره. صافي حنايا عزيز علينا الخضره، بخصوص انا كتعجبني الخضره، كتعجبني الخضره في الحشوات، في كدا الكراتان، في اي حاجه كتعجبني الخضره. يعني كتعجبني الحاجه اللي تكون فيها الخضره، لذلك انا درت الخضره وهما لا. وهنايا البنات دزت باش نشارك معكم الرجله، راني ديجا حتى هي حطاها في القناه عندي. درت هكذا الفطور حنا ضروري شي حاجه ديال الطغماس الفطور، ضروري خصنا نديروها. المهم درت هنايا لاصوص طماطيشه، درت ليها الثومه. صافي البنات ديك لاصوص تبارك الله لعده استعمالات درتها للبيتزا، درتها للطاجين، ودرتها للرجله. راه قلت لكم والو ما يضيع معايا انا المهم ديك لاصوص ما خصهاش تكب، ما خصهاش ترجع للفريغو، خصني نستعملها. صافي هنايا البنات درت الحامض المصير. لاصوص راه ديجا انايا راه درت ليها كلشي، درت ليها التوابل، زدت عليها مازال واحد الكدريس ديال الثومه. صافي
وهنا البنات درت ليها الزيتون. المهم راه بالنسبه للرجله حتى هي حطاها في القناه كيف قلت لكم. رجعوا اللور شويه راه غتشوفوا الطريقه اللي كنوجد بها الرجله. المهم راه درتها هو الاول في الكسكس ودرت شويه ديال الماء في البرمه ورديتها خليتها حتى هبطات صافي. وديك الساعه صاوبت لاصوص وطيبتها. هنا البنات بديت كنوجد في الطبيصلات هكذا للفطور. المهم دوك البسبوسه درتهم في الطبيصيل والبيتزات هادو درتهم في طبيصيل بوحدهم. الاخرين اللي ماشي اللي ما دايرش لهم الخضره هما درتهم في الطبيصيل ديالهم. والاخرين اللي فيهم الخضره درتهم في هما في الطبيصيل ديالهم. صافي هنايا هاد الطبيصيلات هادو كل وحده شنو درت فيها. المهم هنا عندي بوشنيخه راه كلشي داكشي اللي بقى ديال رمضان مازال تبارك الله الخير والبركه. باقي عندنا حنايا الشباكيه مازال عندنا سليلو باطا ديال سليلو باطا ديال الشباكيه تبارك الله باقي كاينه تما. وبوشنيخه لان ما كتكالش في رمضان نهائيا. يلاه انا اللي كناكلها انا اللي كناكل الشباكيه وداكشي كامل كيعجبني انا مع الحريره صافي. وهنا مازال عندي سليلو درتوه حتى هو كل. المهم درت شويه في كل طبيصيل وصافي. غادي نحط مازال غير رجله وغادي ندوز ان شاء الله باش نحطهم في فوق الطبله اعمر تاتاي. وهذا هو الفطور ديالنا. كنتمنى ان شاء الله يعجبكم. ما تنساوش البنات جمجموا لايكات للتحفيز فقط والكومنتات ديالكم الزوينه. وغنقول لكم السلام عليكم تهلاو فريسكم. نتلاقاو ان شاء الله فيديو اخر مع وصفه جديده ولا روتين. السلام عليكم.